أهلا وسهلا مرحبا. هذه إبيزود جديدة إن شاء الله في ليتيد دو فونكسيون تبع الماتيماتيك أناليز. اليوم باش نبداو إن شاء الله في الليميت. كومون ديتيرميني اون ليميت دين فونكسيون. باهي، قبل ما نبداو في الليميت باش نقولكم حاجة اللي هو سي تري امبورطون. قبل ما تطلع الليميت لازمك تعرف الدومين دي ديفينيسيون نتاع الفونكسيون اللي انت قدامك، اللي طلبت منك باش تطلع لها الليميت. اللي مازال ما يعرفش الدومين ديفينيسيون باش نحط اللين اللوطة نتاع لي زيبيزود نتاع الدومين ديفينيسيون، والا باش تلقاها توا في وين تظهر الاي هنا على اليمين، ولا تلقاها لهنا. انزل اللين وتلقى لي زيبيزود تابعين الدومين ديفينيسيون. باهي، ثاني حاجة خلينا نفهم الساعة اش معناتها ليميت. سي كوا ليميت دون فونكسيون؟ علاش اصلا نعملو في الليميت؟ باهي، باش نفهموا هذا كل خلينا ناخذوا دي زيكزامبل ساهلين اللي هما قدامكم هذوما. عندنا الاف دي اكس هي 1 sur اكس، عندنا جي دي اكس اكس كاري موان 2، عندنا الار دي اكس هي اكس كوب موان 2، وعندنا الاف دي اكس الاخرانية هي 2 اكس موان 5 sur اكس موان 2. باش خذينا دي زيكزامبل ساهلين باش نفهموا دو كوال ساجي هالليميت هذا. باهي، كيفاش باش نفهموه؟ احسن حاجة انك تفهمها الليميت بالجرافيك. مي قبل لا ندخلوا نشوفوا في الجرافيك، لو وجد انا بون اعطيت الدومين ديفينيسيون نتاع كل فونكسيون عندي لهنا. دومين ديفينيسيون معروف لهنا بريفي هو توت ار بريفي دي زيرو، خاطر ما نجمش نقسم على زيرو. لهنا هي توت ار خاطر سي فونكسيون بولينوميال، كيف سي فونكسيون بولينوميال زادت توت ار. وهنا عندي سي فونكسيون راسيونيل، وقتاش تسنيلي في دو. هنا خاطر الدينوميناتور عندي x moins 2، وقتاش تسنيلي في 2، دونك لازم x moins 2 بريفي دو زيرو. اش معناها؟ يعني الدومين ديفينيسيون لازم يكون موان لانفيني 2 اوفر union 2 بلس لانفيني و 2 زاد اوفر. الوغ توا اون فا تريتي الليميت نتاع هاللي 4 فونكسيون هذوما في البلس لانفيني، في الموان لانفيني، وفي حطيت هنا الفا ليميت في الالفا، سيتادير هنا lorsque x tend vers par exemple ناقصتني من هنا lorsque x tend vers plus l'infini، كيف لهنا lorsque x tend vers moins l'infini، ولهنا وقت ال x tend vers للالفا. شنو هو الالفا؟ هذه هي البوان كريتيك، البوان كريتيك، والا تسمى زاد البوان انتردي. مثلا لهنا اش معناتها lorsque x tend vers plus l'infini ou moins l'infini؟ السؤال شنو هو؟ que se passe-t-il lorsque x tend vers plus l'infini ou moins l'infini؟ ولهنا que se passe-t-il lorsque x tend vers le zéro اللي هي البوان كريتيك؟ قلنا خاطر ما نجموش نقسموا على زيرو اللي هي البوان انتردي في الدومين ديفينيسيون. لهنا السؤال تسأل que se passe-t-il lorsque x tend vers zéro؟ لهنا كيف بون لهنا مفماش اشكاليه. كيف لهنا كيف زاد لهنا que se passe-t-il lorsque x بون لهنا نجم نسال انا que se passe-t-il lorsque x tend vers plus l'infini moins l'infini، وحتى par exemple لهنا للراسين دو 2 خاطر راسين دو 2 او كاري باش تولي 2 moins 2 égale 0. كيف لهنا وزاد كيف لهنا que se passe-t-il lorsque x tend vers plus l'infini et moins l'infini et وقت لل x tend vers 2 من هنا اوفر من جهة الموان لانفيني و 2 اوفر من جهة بلس لانفيني، سيتادير لهنا lorsque x tend vers 2 négatif و lorsque x tend vers 2 positif. شنو ما هذوما يا مسيو؟ هل كتبت انت اش معناتها 2 négatif و 2 positif؟ c'est-à-dire lorsque x tend vers une valeur de 2 proche بالضبط اكوتي لجهة الاعداد النيجاتيف قريبة ل 2. هذاك شنو نقصد بها؟ يعني x لهنا inférieur strictement à 2 هنا، اما قريب تلها على الاخر، فهمتني؟ هذه بمعنى وهذه هي x strictement اكبر من 2 اما قريب تلها برشا، فهمتني؟ يعني 2.001 2.01 2.002 انسي دو سويت، حاجه كيف هكا. واضح؟ هذا كله ان شاء الله تنزيد نفهموه اكثر في الجرافيك. يلا بينا نمشيو للجرافيك ونشوفوا كومون سباستيل باش نتراتيوهم بالفونكسيون. الو
بون مرحبا بكم. هذايا سي ان تراسور دو كورب. تو نحط لكم اللين كتنجموا من بعد تشوفوا افيك شي فو تخدموا انتم زاد لي فونكسيون باش نخدموهم تو وتثبتوا مع بعض يعني شي فو داكوردو. باهي كيما تراو لهنا هذوما هما لي فونكسيون اللي باش تشوفوهم. عندنا 1 سور اكس اكس كاري موان 2 اكس كيوب موان 2 وعندنا 2 اكس موان 5 سور اكس موان 2. هذه خليوها مرة أخرى. باهي باش نبداو توا. شوف فوالا لهنا مثلا باش حتى العباد اللي باش تزيد انت تكتب فونكسيون تمشي لهنا البلوس هذيا باغ اكزومبل اكسبرسيون ولا اف دي اكس تسميها باغ اكزومبل عندي انا باغ اكزومبل 2 اكس موان 3 موان 3 سوا ديزون فوالا هاكا كيفاش اوتوماتيكمون يصور لك الكور. مي احنا ما حاجتناش. بون تنجم حتى زاد تهبط على اللوطه تعمل تنظم الخدمه نتاعك وكل محلاه هو البريسور دو كور هذا اون لين زاد تنجم تخدمه كيك سوا على البي سي والا حتى على السمارت فون. الوغ باش تفسخ تكليكي كيف نعمل دونك تنجم زاد تظهرهم كلهم مع بعضهم فوالا كيما تنجم تظهر كل وحده وحده. دونك الديكوشي هذوما الكل تقعد لي كان 1 سور اكس فوالا. لهنا باش نخدموا على نبداو بال 1 سور اكس تنجم زاد تخليه اكوتي وتخلي الفونكسيون قدامك. هذاك اللي باش نعمل توا. ان فيت عندي توا هذه الفونكسيون بالنوار هذه 1 سور اكس فوالا. دونك هي شوف ريتها بالضبط كيفاش تصير وقت اللي تقرب للزيرو ما تمسش هي الزيرو. واضح خاطر هذا اللاكس دابسيس ما تمشش الزيرو كيك سوا في الموان لانفيني والا في البلوس لانفيني. مي احنا السؤال اللي سالناه بكري قلنا سوا ديزون انا خديت هنا البوان هذه البوان باغ اكزومبل البوان باغ اكزومبل البوان هذه ا فوالا سوبر. اش معناتها الان الاول هذا الان اللي على اليسار هذاك هو يقصد به لاكس دابسيس هو اكس والان الثاني هو لاكس دوردوني اللي هو غريغ واللي تسمى اف دي اكس. سيتادير في البوان هذيا راهو عندي ليماج نتاع 0.97 هي 1.031 واضح. 0.90 ولا الان هذه الان الاولى ناخذ 1.07 باغ اكزومبل هذيك في اللاكس دابسيس يعني اللوطه لهنا ليماج نتاعها هي في اللاكس دو زوردوني لهنا اللي هي نورمالمون باغ اكزومبل هنا 1.6 ليماج نتاعها هي 0.943 كما تلاحظ. باهي سألنا بكري سؤال قلنا شنو يصير للفونكسيون وقت الاكس تمشي للبلوس لانفيني. فوالا شوف في الكونتور الاولاني اوان 7 عمال قاعد تكبر توصل ل8 توصل ل10 حتى تكشل البلوس لانفيني. باهي اجا ساعه نفهم في حاجه شمعناتها بلوس لانفيني. اسكو 10 هي بلوس لانفيني والا 100 هي بلوس لانفيني والا 1000 هي بلوس لانفيني ولا مليون هي سي ولا بليتو شيفر كبير مثلا ما عرفش انا 1000 ولا 100,000 هذاك هو البليس لانفيني. فوالا كل واحد عنده البليس لانفيني نتاعو قد يعني خاص به. فهمتني كيما نريزوني على البليس لانفيني زاد كيف نريزوني على الموال لانفيني. بارفوا 10 تكون بليس لانفيني بارفوا تكون الميل هي بليس لانفيني. فوالا شوف كي تقدر تبدا الاكس تطلع وصلت ل10 الجريج نتاعها ولا ليماج نتاعها وين تمشي. فوالا هيك تمشي للزيرو فيرجول زيرو زيرو. فوالا سيتادير وقت للاكس هنا في الفونكسيون كي تبدا الفونكسيون 1 سور اكس وقت للاكس كي تون فيغ لو بلوس لانفيني ليماج نتاعها راهي تمشي وتقرب للزيرو. هذاك علاش ديما الليميت دو 1 سور اكس lorsque x tend vers plus l'infini وإلا moins l'infini زاد. فوالا كيفاش نشوفوها moins l'infini فوالا نشوف moins l'infini عمال احنا قاعدين نمشي. فوالا سامحوني كي نمشيو لإكس تمشي لموان لانفيني فوالا موان 9 موان 10 ليماج نتاعها تمشي فيغ الزيرو. فوالا شوف 11 فوالا. دونك الوغ نرجع للتابلو نتاعي. فوالا قلنا وقت للإكس تون فيغ بلوس لانفيني الليميت نلقاوها تون فيغ زيرو كيف في الموال لانفيني زاد الليميت نلقاوها تون فيغ زيرو. مي هاد توا نسأل que se passe-t-il lorsque x tend vers la valeur critique هذيك الزيرو. فوالا اجا نرجع نشوفو في الجرافيك. سوا ديزون هذه البوان 2.05 هذه 2 ليماج نتاعها هي 0.5 خاطر لوجيك ان دمي. دونك وقت للاكس انا باش نقربها تو للزيرو. شوف باش نقربها من هنا للزيرو قاعد تعمل اكس
ليماج نتاعها قاعد يعمل، قاعد يطلع هاكا 2 3 4 فوالا صحيت يمشي للبلوس لانفيني. كي تبدا في الموا، كي تبدا انا قاعد نقرب للزيرو من هنا، او انا قاعد تمشي في الموا لانفيني، ماشي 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 حتى يكش للموا لانفيني. دونك كان احنا شفناها من جهة الزيرو بلوس، هذه تسمى زيرو بلوس، يعني فالور قريب برشا للزيرو مي زيرو بوزيتيف، والا لهناك ريزونو منه زيرو نيجاتيف. لو كان احنا باش نشوفوا الليميت في البوان كريتيك هذه، كان هي باش نقربوه لزيرو بلوس راهي باش تعطينا بلوس لانفيني، وكان باش نقربوها للزيرو موان راهي باش تعطيني موان لانفيني. ظهر لي فهمتون؟ الوغ نرجع للطابلو. الوغ جينا لهنا قلنا الليميت هنا في الالفا قلنا هي سي لو بوان كريتيك نتاع كل فونكسيون عندها اون بوان كريتيك نجمو نشوف فيها الليميت. دونك قلنا وقت لي اكس تنفيغ للزيرو بلوس عطاتنا الليميت تنفيغ لبلوس لانفيني، قاعدة تطلع ليماج نتاعها. لوغسك الاكس تنفيغ زيرو موان في العدد نيجاتيف، دونك ليماج نتاعها مشات لنا للموان لانفيني. فوالا هكا كملنا الفونكسيون الاولى. نشوفو توا الفونكسيون الثانية اللي هي جي دي اكس. نتعداو توا للفونكسيون الثانية اللي هي جي دي اكس، سميناها احنا اللي هي اكس كاري موان 2. دونك هكا بالروج ان فيت نخبي هذايا. دونك خلينا نشوف الساعة قبل كل شيء. دونك لهنا elle s'annule في ال 1.414 اللي هي راسين دو 2، خاطر لوجيك، خاطر راسين دو 2 او كاري موان 2 يعطيني زيرو، وزاد elle s'annule في الموان راسين دو 2. وكيف كيف الاف دو زيرو قداش هي موان 2، خاطر زيرو او كاري موان 2 تعطيني موان 2. باهي نحب نشوف انا توا، فوالا نحب نشوف الليميت lorsque x tend vers par exemple للبوان كريتيك نتاعها. فوالا البوان كريتيك الاولى هي عندها دو بوان كريتيك الفونكسيون هذه اللي هي راسين دو 2 هي عطاتني زيرو، وعندي زاده الموان راسين دو 2 زاد عطاتني زيرو. فوالا ونشوف زاده لو فرضنا قال لي، لو فرضنا انه جي دي اكس لورسك اكس تنفير بلوس لانفيني، فهم؟ دونك اشنو اكوات ايكال كيف بليتو سامحوني لهنا في الموان لانفيني ولهنا في البلوس لانفيني. لورسك جي دي اكس تنفير اكس تنفير بلوس لانفيني شنو يصير للفونكسيون؟ كان تلاحظوا لهنا فوالا قلنا وقت لي هي تنفير للبوان كريتيك نتاعها اللي هما عندنا 2 سيتادير راسين دو 2 موان راسين دو 2 وراسين دو 2 باش تعطيني زيرو. وكان هي باش تطلع للبلوس لانفيني، شوف كي هي باش تطلع بلوس لانفيني 2 3 حتى باش توصل 3 هي قاعدة زادة تطلع للبلوس لانفيني. كيف لهنا كان هي في الموان لانفيني فوالا قاعدين ماشيين الموان لانفيني، الليميت زاده ماشي للبلوس لانفيني. فوالا خاطر العدد هاوكم بوزيتيف، خاطر عندي البلو ديغري نتاعها البويسونس نتاعو او كاري، دونك باش يقعد لي ديما بوزيتيف. واضح؟ باهي نرجعو باش نشوفو هذه ستين ميثود باهي. وكي تمشي الاكس للزيرو، فوالا كي تمشي الاكس للزيرو اش تعطيني موان 2. الو نرجعو توا هذه بالجرافيك نشوفوها بالكالكيل شنو باش تعطيني. بالكالكيل باش نعمل باش نعوض ديريكت. شوف مي الكتابة هذه راهي ما عندهاش سونس، مي جيست باش نعوض باش نفهم. عندي بليس لانفيني او كاري موان 2 حاجة بليس لانفيني وتنحي منها 2 تقعد لي ديما بليس لانفيني. عندي موان لانفيني او كاري اش تولي لي هذه؟ تولي لي بليس لانفيني خاطر او كاري موان 2 زاده باش تقعد لي بليس لانفيني. عندي ليميت في الراسين دو 2 هي راسين دو 2 او كاري موان 2، راسين دو 2 او كاري الكاري تنحى بالراسين تقعد لي 2 موان 2 زيرو. الليميت في الموان راسين دو 2 كيف موان راسين دو 2 او كاري يولي لي 2 موان 2 زاد زيرو. وزاد كيف حبيت نشوف زاد الليميت في الزيرو باش نعوض الزيرو او كاري موان 2 تقعد لي موان 2. كيف بالنسبه للاش دي اكس اللي هي اكس او كيب موان 2، كيف نعوض زاد لهنا باش نلقى الاولى هي بلوس لانفيني، الثانيه موان لانفيني او كيب البويسونس لهنا امبير دونك باش تقعد لي موان لانفيني نحي منها موان 2 باش تقعد لي ديما موان لانفيني. كان تحبوا زاد فوالا هذه الفونكسيون تاع الاكس كيوب موان 2. فوالا شوف كي تقرب انت للموان لانفيني هنا فوالا تعطيني بليتو فوالا في الموان لانفيني تمشي لي زاد هي للموان لانفيني. الوغ زاد شفنا الليميت في زيرو زاد تعطيني موان 2. شنو حبيت نوصله لكم انه الليميت وقت اللي نلوجها في البلوس لانفيني في الموان لانفيني ولا في البوان كريتيك باش يعطوني 3 سوليسيون اللي هي شنو؟ يتنجم تكون بلوس لانفيني، يتنجم تكون موان لانفيني، يتنجم تكون عدد نومبر كيما موان 2 هذايا، والا زاده بارفوا راهي تكون
ما عندهاش ليميت. هذا كله باش تشوفوه اكثر في الابيزود الجاي. الى اللقاء.